السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا في القناة. اليوم غنقدم لكم وصفة شوية غير اعتيادية اللي هي الكيكة بالقرعة الخضراء والبيستاج. راه كتجي رطبة وزوينة بزاف، خصوصا الأطفال اللي ما كيبغيوش ياكلوا الخضرة. بالنسبة للمقادير عندنا 2 بيضات، 100 غرام السكر، 80 ملل الزيت، نص معلقة صغيرة د السكينجبير، راس معلقة صغيرة د الهيل، شوية د الملحة، 250 غرام د القرعة محكوكة، 70 غرام د البيستاش مهرمش، 8 غرام د الخميرة د الحلوة، 150 غرام د الدقيق مغربل. نخلطوا البيض مع السكر حتى يرجع اللون د الخليط مفتوح. ونزيدو الزيت ونخلطو مزيان. ونزيدو عليهم التوابل والملحة ونخلطو. في الاخر نزيدو القرعة والبيستاش ونخلطو شوية بسباتول. ونزيدو نصف الكمية د الدقيق والخميرة ونكملو الدقيق الباقي وندخلوه مزيان في الخليط. ناخدو القالب ندهنوه بالزبدة ونفرشوه بورق الطهي ونفرغوا الخليط ونسرحوه مزيان. وندخلوه الفران مسخن على 180 درجة مدة 40 دقيقة. بالنسبة للتزيين عندنا عصير 2 حامضات والقشور ديالهم محكوك، 60 غرام د السكر، 60 غرام د البيستاش مهرمش. نحطو في كاسرونة العصير د الحامض والسكر مع القشرة د الحامض ونخلطوهم. نحطوه مع العافية متوسطة ونخليو الخليط يطيب حتى يغلي ويتعسل شوية. نحيدوه من العافية ونخليوه يبرد شوية ونزيدو عليه البيستاش. بعد ما تطيب الكيكة نخرجوها من الفران ونخليوها تبرد واحد 15 دقيقة. نحيدوها من القالب ونزينوها بالخليط ديال البيستاش معسل ونسرحوه مزيان على الكيكة باش يجي متساوي. اللي ما بغاش يستعمل البيستاش يقدر يعوضو بالقرقاع ويتبع نفس المقادير والطريقة. هكا غنكونوا سالينا تحضير الكيكه ديالنا. كنتمنى تجربوها، راهي لذيذه بزاف والخليط ديال النكهه الحامض والبيستاش مع التوابل كتعطينا مذاق رائع. وإلا بغيتوا تشوفوا وصفه اخرى د الكيكه ديال البنان ضغطوا على الفيديو اللي كيبان لكم في الشاشه وما تنساوش تتابعوا القناه.